بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين. الحقيقه النهارده انا عايز اتكلم عن موضوع مهم جدا، هو موضوع النزيف الشرجي. عايزين نعرف اسبابه، وعايزين نعرف لو حد جاله نزيف شرجي يتصرف ازاي، وهل يتخض ولا ما يتخضش، وهل ده ممكن مثلا يبقى من اعراض قولون عصبي ولا مبقاش موجود. كل الكلام ده هنعرفه في حلقه النهارده، تابعونا لغايه اخر الحلقه هتسمعوا كلام مهم جدا. اول حاجه الحقيقه بتكلم عليها نعرف ايه اسباب النزيف الشرجي. اسبابه الحقيقه ممكن يبقى حاجه بسيطه وتافهه جدا، وممكن تبقى حاجه كبيره. من اهم اسبابه طبعا البواسير الشرجيه، لو حد عنده بواسير شرجيه، وده طبعا النزيف بتاعها بيجي في اخر عمليه التبرز. ممكن يلاقي شويه دم طرطشه على القعده، او اثناء ما هو بيمسح بعد عمليه التبرز ممكن يلاقي دم على المنديل. برضو الشرخ الشرجي في الناس اللي هم عندهم امساك مزمن، ممكن برضو نتيجة طبعا لعملية الحزق أثناء عملية التبرز ممكن يحصل جرح في منطقة الشرج اللي نحن بنقول عليه الشرخ الشرجي. أو حاجات تانية مهمة قوي ممكن تبقى سبب للنزيف الشرجي. أهمها طبعا قولون التقرحي. القولون التقرحي ده بيبقى التهاب في جدار القولون، بيعمل تقرحات في جدار القولون، وده المريض بيجي يشتكي من دم مستمر. يعني العيان بيخش بيجيب البراز كله دم من اوله لاخره، عكس الراجل بتاع البواسير اللي كان او بتاع الشرخ الشرجي اللي كان الدم يبقى في نهايه عمليه التبرز. لا، ده يعني عمليه التبرز من اولها لاخرها بيبقى جايب دم صافي. طيب ايه تاني غير القولون التقرحي؟ اي تقرحات للقولون ممكن تيجي في القولون لاي سبب من الاسباب ممكن تعمل كده. ايه تاني؟ لو في لا قدر الله اورام في القولون، دي من اخطر الحاجات واهم الحاجات، لان الحقيقه اورام القولون هي بتختلف عن بقيه الاورام اللي في الجسم. ان اورام القولون بتفضل جوه التجويف بتاع القولون لوقت طويل، يعني ما بتبتديش تنتشر للغدد الليمفاويه ولا للكبد ولا لاي حاجه الكلام ده الا بعد فتره طويله. فبتدينا فرصه مره واثنين وثلاثه ان احنا نقدر نلحقها ونعالجها وهي لسه داخل القولون، ما خرجتش بره القولون. عشان كده مهم جدا ان احنا اكتشاف المبكر للاورام اللي في القولون، بالذات لو انت عندك حد من افراد اسرتك جاله اصابه بمرض سرطان القولون، بالذات لو الاصابه دي في سن صغير، يعني سن اقل من 50 سنه. ده لو حصل الكلام ده طبعا اخواته او اولاده لازم يبقى اي لما يجي لهم نزيف شرجي لازم يبقى عندهم يعني زي ما بيقولوا ايه، عندهم شك او عندهم يتنبهوا ان ممكن ده يكون ليه علاقه بسرطان القولون. وفي هذه الحاله لازم على طول يروحوا للدكتور عشان يشوف ايه الموضوع ده. هل في اسباب تانية للنزيف الشرجي؟ طبعا في اسباب تانية كتير، بالذات مثلا حاجه اسمها الزوايد القولونيه. الزوايد القولونيه ديت عباره عن لحميه بتطلع من جدار القولون، واللحميه ديت ممكن تعمل نزيف متكرر، وبيبقى علاجها بسيط ان احنا بنخش بمنظار القولون وبنستأصلها والمشكله بتنتهي تماما. وبالذات الحقيقه القصه دي منتشر قوي في الاطفال الصغيرين، يعني لما يجي لك طفل صغير عنده سنتين ثلاثه بنزيف شرجي، الحقيقه اول حاجه بنفكر فيها هي موضوع ان يكون عنده زايده قولونيه. ده اكتر حاجه بتفكر فيها، لان طبعا احنا بنخش غالبا بنلاقيها الزايده القولونيه دي موجوده في المستقيم وبنشيلها والطفل بيرجع طبيعي. طبعا الزوايد القولونيه دي خطورتها ايه؟ ان بعض انواع من الزوايد القولونيه ممكن تقلب سرطان، فدي مهمه قوي برضو انها تتشخص، يتاخد منها عينات ونعرف نوع الزوايد القولونيه اللي موجوده دي ايه. طيب لو المريض جاله نزيف شرجي ممكن يبقى ايه تاني؟ ممكن يبقى المصدر على فكره مش من القولون خالص، ممكن يبقى المصدر من المعده او من الامعاء. زي ما اديك مثال بسيط، اورام في الامعاء وحصل فيها نزيف جامد، ممكن لو في شعيرات دمويه او وحمات دمويه سواء في القولون او في الامعاء تعمل برضه نزيف شرجي لو نزفت بكميه كبيره. لو واحد عنده قرحه ونزفت بكميه كبيره ممكن تعمل نزيف شرجي. لو واحد عنده دوالي في المريء ونزفت بعنف ممكن تعمل نزيف شرجي. يعني النزيف الشرجي ممكن يبقى اسبابه من داخل القولون او اسبابه خارج القولون سواء في المريء او في المعده. لو كان النزيف شديد بقوه ممكن يديني في الاخر الاقي نزيف شرجي. من اهم الحاجات الفحوصات الحقيقه اللي احنا نعملها
حالة النزيف الشرجي طبعا دراسة طبعا لصورة الدم عشان نشوف الهيموجلوبين والمريض ده محتاج نقل دم او ما يحتاجش والكلام ده. اهم حاجة منظار القولون، مفيش حاجة اسمها اصل انا خايف من المنظار، اصل ما اعرفش ايه. منظار القولون ده اللي بيعمله كويس وشاطر ما بقاش منه مشاكل ان شاء الله. فاهم حاجة منظار القولون عشان نشخص لو كان في مشكلة، لو كان في اورام ناخد عينات، لو كان في التهاب تقرحي ناخد عينات، لو في زوايد ممكن نشيلها. وتاني حاجه في الاهميه طبعا مهمه قوي منظار المعده، بالذات لو المريض ده معروف ان هو مثلا انا شاكك ان هو عنده قرحه، او المريض ده بيديني مثلا يقول لي انا هو عنده تليف في الكبد ولا حاجه، فلازم اشك ان هو ممكن يكون جاله دوالي والدوالي دي انفجرت وهي اللي مسببه الكلام ده. فانا بخش بمنظار المعده واشوف لو في دوالي اقدر اشخصها واقدر اربطها. لو في قرحه والقرحه ديت في مرحله النزيف اقدر اتخذ بعض الاجراءات اثناء المنظار، مثلا انا احقن القرحه ديت فاوقف النزيف، او بنركب حاجه اسمها كليب كده لو انا شايف الشريان اللي هو بينزف ده اللي هو في قاع القرحه ممكن اقفله بكليب. يعني عندي حاجات كده معينه ممكن احنا اجراءات نعملها في المنظار لو المريض ده جالي اثناء مرحله النزيف. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتم من الفيديو ده، واحب برضو في الاخر اقول لك كلمه مهمه. انا كنت عمر ابدا النزيف الشرجي ما يبقى عرض من اعراض القولون العصبي. يعني انت لو رحت لحد قال لك عنده نزيف شرجي وقال لك ده قولون عصبي، اعرف ان هو بيقول اي كلام. استحاله. قولون عصبي اخر حاجه او ممنوع منعا باتا تبقى حاجه من اعراضه النزيف الشرجي. النزيف الشرجي دي احنا بنقول عليها علامات الخطر، الريد فلاج ساين اللي هي علامه عارف انت اللي هو بيسموه العلم الاحمر اللي بيبقى على البحر ده لما البحر يبقى عالي، اسمه الريد فلاج ساين بتاع ده من الحاجات الاساسيه جدا ان احنا لازم ناخد بالنا منها. ان لما يبقى في نزيف شرجي ده لازم يبقى في عندنا لابد من ان احنا ناخد حذرنا وناخد حطتنا كويس. اتمنى يا جماعه تكونوا استفدتم بالفيديو ده. ما تنسوش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه بتاعتنا وتشوف الفيديوهات القديمه لانها كلها حاجات مفيده ان شاء الله. واشوفكم في فيديوهات قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.